هنا غنعندي واحد المناولة غنعطيكم كيفاش غادي نعطيكم واحد المثال سامبل، واحد المناولة بسيطة لفهم كيفية تمثيل منحنيات المستوى. هاد المنحنيات المستوى je vais prendre mon dîner ton dîner tu peux le reporter مورا الدرس باقي الحال on est dans un week-end donc تقدر تروبورتي وكريم. اسي وكريم داكور. دونك هنا غادي درت لكم واحد المناوله، واحد ليكزومبل هانتوما كتشوفوه باش تفهموا. هاجر كيفاش بغيتو تاخذوا ان بوز؟ راه دابا كنشرحوا لكم. واش نكملوا لكم الشرح؟ وي وي كمل. دونك لي زوت كيكملوا. دونك ديزولي بور لي زوتر كي دوموندي اون بوز لانهم لي زوتر كلهم بغاو يكملوا، لانهم كنا ولدي حنا مرتبطين بالوقت، مفهوم؟ لان الوقت اللي قطعنا راه غادي محسوب علينا، غادي تقطع لا كونيكسيون وغادي تضيعوا في شي حاجه اخرى، مفهوم؟ دونك قلنا عندي لكم هنا هنايا واحد ليكزومبل، مناولة بسيطة لفهم كيفية تمثيل منحنيات المستوى. Mais toujours on prend une pause chaque séance. Donc vous n'êtes pas d'accord باش نديرو الان بوز؟ انا دابا باش بغيتو الان بوز غادي ندير لكم 2 مينوت بوز، داكوغ؟ خصنا نكملو الدرس. كيقول لي يشو نديرو نو ميرسي بلاتي ميرسي. غنديرو 2 مينوت با بلوس. دونك راه ديجا بدينا في لي 2 مينوت. دو مينوت با بلوس. دونك قلنا كاينين 2 مينوت، اون فا ريبريزونت بقات 1 مينوت. اون ريبريزونت اون دوا ريسبكتي لو هذا اللي اتفقنا عليه. Apprenez à être patient. فهمنا؟ apprenez à être patient لانه الا ما تعلمتوش لا باسيونس ما ديروا والو في الحياه ديالكم. خصكم تتعلموا وتصبروا. حنا غنكملوا الدرس دون 1 مينوت. تفهمنا؟ انا جبت لكم واحد المناوله بسيطه اللي فهم كيفيه تمثيل منحنيات المستوى. غنفسر لكم علاش حنا درنا هاد لي سيركل. تفهمنا؟ دونك سالات 2 دقائق غنكملوا مراحل انجاز المناوله. غادي شدينا واحد البطاطس، عرفتوا البطاطس؟ غادي نقسموها على 2، مفهوم؟ غنشدو ديك القطع ديال نصف درنات البطاطس وغنقسموها الى قطع مستويه. نتوما كتشوفوا A B C D، ça veut dire احترمنا نفس السمك باش نحترموا A قد في السمك، قد B قد C قد D،
مفهوم؟ وقطعناهم. واش درنا ليهم؟ شديناهم حطيناهم فوق واحد لو لياج اللي كنسميوه الفرشي. تثبيت هذه القطع بواسطة دبوسين هما دوك الفنيتات على قطع من الفلين اللي هو كنسميوه لو لياج او الفرشي. مفهوم؟ وهذاك الفرشي مغطي بالورق. تفهمنا؟ درنا دوك القطع على شكل دوك الدواور اللي شفتو، وبدينا كنحيدو كنطراسيو في الورقه من التحت ديال ا، وحيدنا ديك لابارتي ا ونزلات بي وطراسيناها، ها هي عطاتنا الخط الاخضر. مفهوم؟ حيدنا لابارتي بي عطاتنا لابارتي سي ورسمنا الخط ديالها فوق الورقه. مفهوم؟ حيدنا لابارتي سي وبقاتنا هي لابارتي دي ودرنا حتى هي الدوره ديالها، وبقاو هذوك جوج نقط اللي كيمثلوا لنا الدبوسين في النقط في الورقه. مفهوم؟ بحال هكذا تتكون القطعه مثلا كتله او هضبه او جبل في الحقيقه في لو تيغان، وتنديروا ليها بحال هكا في لاكارت توبوغرافيك. هادو هما المنحنيات اللي كتشوفوا نتوما في لاكارت توبوغرافيك. اذا كنظن انه عطيتكم طريقه باش تفهموا كيفاش تراسينا هادوك لي كورب دو نيفو او المنحنيات. مفهوم؟ بغيت اون رياكسيون دو تو الموند. واش مفهوم هاد القضيه اللي درنا؟ تري بيان كلشي اسماء. حميد تري بيان. وي زكريا تري بيان. دنيا زكريا تري بيان تري بيان تري بيان تري بيان تري بيان. دونك فهمتوا دابا ملي كنشدوا واحد الهضبه في لو تيغان كيفاش كنطراسيو لي كورب دو نيفو بحال هاد الشكل اللي درنا للبطاطس. مفهوم؟ صافو دير هاد لي كورب دو نيفو تيبينوا لنا هذاك العلو ديال هادوك لي كورب دو نيفو في لو تيران. دونك نتمنوا ان هاد المناوله البسيطه تكونوا ساهمات في الفهم ديالكم. ندوزو لحاجه اخرى. دابا غنشوفوا الجانبيه الطوبوغرافيه اللي هي تمثيل لمقطع على مساحه طوبوغرافيه بواسطه سطح عمودي يتم انجازها باتباع الخطوات التاليه. كنديروا رسم قطعه تربط بين نقطتين على الخريطه، هي الشكل اللي شفنا في الاول ديال ا بي. مفهوم؟ غادي ندير لكم واحد المثال مزيان باش تفهموا. المهم قراو هاد كيفاش كنديروا هادو باش تقبطوهم. رسم قطعه تربط بين نقطتين على الخريطه. مفهوم؟ ثم تعرف ارتفاع منحنيات المستوى التي تتقاطع مع هذه القطعه. رسم محورين. انا غنرسم لكم هادشي في الطابلو باش تفهموه مزيان. مفهوم؟ غنرسمو لكم وتفهموه مزيان. هي المهم قراو لي نتوما شنو هما اللي كيخصهم يتدار. مفهوم؟ اوكي. دونك تفاعلوا معايا عافاك نشوف واش كلشي اوكي. تري بيان. دنيا ديال شو كيقول وي اوكي. حميد تري بيان تري بيان. دونك قريتوا هاد شنو هما اللي خصنا نديرو. الجانبيه الطوبوغرافيه هي اللي كنسميوها بالفرنسيه لو بروفيل طوبوغرافيك، هو اللي كترسموه على البابي ميليمتري. مفهوم؟ واش فايت لكم درتو هاد لو بروفيل طوبوغرافيك سور لو بابي ميليمتري في القسم عندكم؟ نشوف شكون اللي مازال. نو. حميد تيقول لي نو. سعيد تيقول لي نو. يا شو اخلاص بحال الولد بحال البنت. دنيا نو. دونك ما درتوهاش مزيان. دونك انا غادي نشرحها لكم كيفاش، لانه ما فهمتوهاش ما درتوهاش. ان شاء الله ملي غيديرها معكم الاستاذ غتفهموها سريعا وبالزرب. مفهوم؟ دونك انا غنزيد هنا ان نوتر طابلو وغادي نوريكم وانتبهوا معايا. الله يجازيكم بخير.
كيكون عندي مثلا هادو هما لي كورب دو نيفو. ندير مثلا هنا 800 ياك، عندي هنا كورب دو نيفو أخرى، عندي هنا كورب دو نيفو أخرى، عندي هنا كورب دو نيفو أخرى. ما تفتحش الطابلوات بزاف. لا لا راه داير غير 4. بلاتي هذا شنو فيه؟ هذا ساليتي منه سدو باش يمشي لنا الدرس مزيان. هذا ساليتي منه، هذا ساليت منه سدو صافي. هادو اللي بقاو لي اللي سدي اللي ساليتي منه سدو باش داكشي باش كتسهل تعرف. صافي. دابا دونك قلنا عندنا هنا إلا لقيت مثلا هنا لقيت هنايا 800 و هاد النقطة 865. هاد النقطة هادي فيها 865. مفهوم؟ دونك هنا أنا غادي مفهوم؟ دونك تلقى عاوتاني كورب دو نيفو هنايا مثلا فيها، نقدرو نديرو 820. كورب دو نيفو أخرى هنا، كورب دو نيفو أخرى هنا. هنا قالوا لي عندي يا سيدي باش ندير هذيك الانطباعية الطوبوغرافية ديال من أ حتى لبي. هذه هي بي وهذه هي أ. مفهوم؟ مفهوم؟ دونك هما قالوا لي عطي هاد الانطباعية الطوبوغرافية ديال النقطة من أ لبي. اش كندير؟ تنجي لهنا تندير لا بروجيكسيون بالمسطرة في البابي ميليمتري. كنرسم هنا واحد، تنجي عاوتاني لهنا بي مفهوم؟ ما كيبان والو متر؟ شكون اللي كيقول لي ما كيبان والو؟ دنيا دابا واش تبعتوا معايا؟ متبعين معايا؟ بغيت اون رياكسيون، قولوا لي واش متبعين معايا؟ ايه وي تري بيان، وي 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 تري بيان. دونك هنا اش كنجي كندير هنا لي كورب دو نيفو. كندير مثلا الا طلعت ب 1 سنتيمتر، الا طلعت ب 1 سنتيمتر غندير هنايا مثلا 700. الا درت 1 سنتيمتر كيعطيني 60 مثلا. دونك هنا غتكون عندي 820 من هنا لهنا سنتيمتر ومن هنا لهنا سنتيمتر. كي عندي 1 سنتيمتر كي ريبريزونت 60 متر. شكون اللي قال لي وحمان جي با كومبري؟ هنا كنرسمو حنا دابا باقي ما درنا والو، ليا كلشي. شيماء ديري اكتواليزي. واش كيبان لكم الطابلو؟ شيماء كيبان لكم؟ دونك شيماء ديري اكتواليزي ب F5 كيبان. اوكي دونك
قلنا تنصوبوا 1 سنتيمتر كي بريزونت 60 متر. مفهوم؟ دونك هنا اش كندير لا بروجيكسيون. عندي النقطة هنايا شحال عندها 800. تنجي ل 800 تقريبا كاينة هنايا. نحط نقطة فوق لو بروفيل لأنه هو لا بروجيكسيون ديال هذاك لو بروفيل اللي عندي. مفهوم؟ تنجي النقطة الأخرى اللي هي هذه. شحال عندي هنا؟ كنطلع عندي 860. عندي دونك 865. دونك هذه غتكون 860، هذه 840. غنديروا نفس الطريقه اللي قلنا قبيله. شحال عندنا من كورب دو نيفو؟ دونك قلنا هنا الا كانت هذه هنا 860. شحال يكون عندنا هنايا؟ 1 2 3. غنحسب غير 3. 800 ناقص 860 هي 60 نقسموها على 3 باش تعطينا كاين الفرق بيناتهم 20. مفهوم؟ تري بيان. دنيا شنو هو المشكل عندك؟ 20. سلاو ما فهمتش الياس كدير لي هذوك الشراط يقول لي فهمتي ولا ما فهمتيش؟ سعيد ما فهمتيش. قبيله قلنا ملي كنشدو ملي كنبغيو نلقاو لا ديفيرونس اللي كاينه بين لي كورب دو نيفو. عقلتوا عليها فاش لقينا 800 و 600 قلنا شنو هو؟ لقينا بين 800 و 600 كاينين 3 لي كورب وقلنا وحده ما كنحسبوهاش كنزيدوا عليها وحده. درنا 800 ناقص 600 عطاتنا 200 وقسمناها على 4. واش مفهوم هادشي اللي كنقولوا؟ وي سعيد كيقول لي يقين سعيد عاود عافاك اللي كيقول لي وحمان نو شيماء زكريا وي دونك اللي ما فهماتش شيماء وما فهمش وما فهماتش ساره. دونك قلنا قبيله فاش قلنا البروفيل باش قلنا البروفيل اللي لقينا اللي كنا شفنا عقلتو عليه بين 600 و 800 لقينا 3 لي كورب وزدنا عليهم واحد الكورب رئيسيه ياك وقسمنا 200 على 4 باش عطاتنا 50. دابا غنديروا لا ميم شوز. هنا عندي 800 هنا عندي 865 دونك هنا عندي 860. مفهوم؟ دونك ملي عندي هذه 860 شحال ولات عندي هنا؟ من 800 ل 860 كاينه 60 ولكن شحال عندي من كورب؟ كاينه 1 2 3. الرابعه ما غنحسبوهاش نقسموا على 3. 60 نقسموا على 3 دونك عندنا لا ديفيرونس هي 20. مفهوم؟ دنيا وي 20 لي زوتر 20. جاد شنو هو المشكل عندك؟ نو قلنا كنحسبوا عندك هنايا لو بوين اللي قلنا هنا كاين الوسط فيه 865 صافو دير لا كورب اللي حداه هنا قريبه فيها 860. مفهوم؟ دونك الا كانت هذه 860 صافو دير عندي من هنا لهنا 860 ولكن عندي 4 لي كورب كنحسب غير 3 كنقص وحده وكنقسم ديك 60 على 3 باش كتعطيني لا ديفيرونس اللي كاينه بين المنحنيات. مفهوم؟ اوكي حميد كيقول لي الناس اللي كان قال لي جاد اللي كيقول لي ما فهمش واش فهم دابا. دنيا فهمات. وي كومون اون تروف لا ريبونس؟ راه قلت لك عندنا هنايا 865 نقطه صافو دير هذه اللي حداها 860. مفاهمين؟ دونك انا عندي هذه اللي فيها لو كورب دو نيفو راه فيها 800 دونك دزنا من 800 شحال من كورب عندي هنا؟ 1 2 3 4 والرابعه فيها 860. كنقص 860 من 800 كتعطيني 60 اللي كاينه ديال لا ديفيرونس ولكن انا خصني نحسب غير 3 لي كورب الرابعه ما نحسبهاش. مفهوم؟ دونك 60 غنقسمها على 3 ماشي على 4 باش تعطيني 60 على 3 هي 20.
مفهوم جاد؟ عشرين. تخي بيان جاد. تخي بيان تخي بيان تخي بيان. دابا فهمتوا. دابا كيفاش غادي ندير الانطباعية الطوبوغرافية؟ رسمت لو بوان ا هو هذا اللي درت لكم هنايا 800. دابا اللي عندي هو 820. صافو دير هاد لو بوان اللي كاين هنا، انا دزت لهنا. دونك غادي ندير لا بروجيكسيون ديالو بلا ريغل كديروها. شحال عندي؟ 820. دونك كاينه هنا وكنطراسي بوان. مفهوم؟ كندوز للاخرى. شحال عندي؟ 840. دونك غنطلع هنا شويه فوالا باش تجيني هنا 840 وهنا 860. مفهوم؟ ملي كندوز البوان هنا كنهبط لا ميم شوز افيك لا ريغل. شحال عندي؟ 840 حتى كنوصلها ل 840 وكندير نقطه اخرى. مفهوم؟ هنا كتجي ل 860 كندير بروجيكسيون لا ميم شوز حتى كنوصل 860 كندير ان اوتر بوان. مفهوم؟ تري بيان. كنجي لهنا عندي 865 كنطراسيها كتجي تقريبا هنا كنطراسيها هنايا. تنعاود نرجع ل 860 كنزل لا بروجيكسيون لا ميم شوز كنحطها هنا. 840 لا ميم شوز كنزل بلا ريغل بروجيكسيون كنحطها هنا. 820 كنعاود ننزل بلا بروجيكسيون كنحطها هنا. مفهوم؟ 820 هنا غنديرو 800 هنا نديرو 800. دونك بحال هكا. مفهوم؟ دونك كنعاود ننزل لا بروجيكسيون هنا بلا ريغل حتى ل 800. هنا غتكون عندي لأنه عندي هنايا 800. دونك هادي 820 هادي غتكون 820. دونك غنزلها حتى ل 820 ونحط لو بوان. ودونك اش كندير؟ كنجي وكنجمع هاد النقاط اللي طراسيت هنا وهاد لو بروفيل اللي خرج ليا هذا هو الانطباعيه الطوبوغرافيه. مفهوم؟ كيفاش كنحصلوا على الانطباعيه الطوبوغرافيه ابارتيغ من لاكارت توبوغرافيك؟ هذا راه كنرسموه سور لو بابي ميليمتري ميبيان على شكل ميبيان. تري بيان على شكل ميبيان ولكن سور بابي ميليمتري. بحال هكا ملي كيطلب منكم الاستاذ تصاوبوا المنحنى ديال واحد النقطه ا بي في لاكارت توبوغرافيك، هذه هي الطريقه اللي غادي تستعملوا. مفهوم؟ بغيت اون رياكسيون نشوف واش كلشي فهم. وي جاد تري بيان. زكريا تري بيان. وي عمر داكور. وي ميرسي جاد تري بيان. وي ميرسي إخلاص تري بيان. وي تري بيان. دونك تو الموند الحمد لله. نو سعيد علاش ما فهمتيش من العيون يقين؟ شنو هو اللي ما فهمتيش؟ نعاود نشرح اليقين. تسمحوا لي غنعاود لي واحد الدقيقه. دونك كتشوف طابلو يقين. طابلو كتشوفوا تري بيان. دونك قلنا عندي اشكاليه في هنا. ملي كيكون عندي ا بي عطاني هذه هي لا كارت توبوغرافيك اللي عندي غتعطيها لكم الاستاذ ياك. تنديرو تيقول لك ارسم من ا حتى ل بي. اعطيني الانطباعيه الطوبوغرافيه ديال ا بي. مفهوم؟ تنجي انا تندير
اون بروجيكسيون بلا ريغل بحال قلتي بيربونديكولير. تنرسم واحد الميبيان وتنمثل فيه انا شحال عندي هنايا 800 عندي 820 860 تنطلع انا من 700 باش نصوب الميبيان ديالي حتى لاعلى نقطه اللي كاينه عندي. مفهوم؟ باقي عندكم واحدين دوميور؟ مفهوم يقين؟ دونك تنصوب الميبيان وتنبدا ننزل دوك النقاط اللي عندي دوك المنحنيات تنزلهم بلا ريغل بيربونديكولير. عندي هنايا هاد المنحنى فيه 800 تيخصني نقلب على 800 كاينه هنا نحطها فوق لانه هي اول نقطه تنحطها فوق الميبيان. مفهوم؟ تندوز المنحنى الثاني فيه 820 دونك تنقلب على 820 وتنحط النقطه هنا. مفهوم؟ عندي لا كورب الثالثه فيها 840 تنحط 840 اتسيتيرا. دابا تنتم نازل عاوتاني من هاد الجهه تنعاود ننزل. عافاك متر دنيا. وي كيسكي ليا الدنيا نقدروا نديروا تمرين تطبيقي. اي رانا موجد لكم التمرين التطبيقي غنعطي لكم دابا. جاد لو سون اكtualisé ما عندك انه غيست سولمون 17 مينوت. انا غندير لكم تمرين تطبيقي. فهم يقين؟ فهمتي؟ وي تري بيان. دونك انا نعطيكم التمرين التطبيقي. ها هو عندكم التمرين التطبيقي نفس الطريقه اللي درت لكم. مفهوم؟ وجه النقطه A بالنسبه للنقطه B احسب المسافه الحقيقيه بين A B علما بان مقياس هذه الخريطه هو تقدروا فو بوفي بروندر نوت عندكم A B. انا غنعطيكم A B المسافه اللي كاينه هي في الخريطه 7.5. ما كتشوفوش مزيان؟ شكون اللي ما كيشوفش مزيان؟ دنيا عندها 38 مينوت. طابلو تيبان لكم؟ واش كلشي تيبان ليه الطابلو؟ وي وي. شكون نو؟ وكريم اكtualisé. وي وي. دونك لي زوطر كيشوفوه. دونك وكريم اكtualisé باش يبان لك. ورد عليا الخبار F5. وي F5. دونك قول لي وكريم واش بان لك دابا؟ مضبب مضبب. وكريم تيقول لي مضبب دابا. مضبب. زكريا نو تيقول لي زكريا اكtualisé. La page.
واش عندكم مشكل د كونيكسيون ولا شنو؟ غادي تشوفوا الكتاب ليكزارسيس. انا نعطيكم لاباج باش تشوفوه الى عندكم المفيد. عندكم المفيد نو عندكم المفيد في علوم الحياة والأرض. غتقلبوا على المفيد في الحياة والأرض وغتشوفوا لاباج. غنعطيكم لاباج باش تخرجوها. لاباج 76. مفهوم؟ واش هادشي اللي شفنا مفهوم؟ خليو ليكزارسيس اللي عندكم فيه المشكل. واش هادشي اللي شرحنا مفهوم؟ بغيت اون رياكسيون. حميد 76. وي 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 تري بيان. مفهوم تري بيان. مفهوم تري بيان. هذا هو l'essentiel. L'essentiel c'est que vous arrivez à vous en sortir. SVT en français. Oui. Asma كتقول لي SVT en français. Qu'est-ce que vous voulez que je vous parle en français? Tu peux répéter le dernier, Jed. Un dernier. قبل من l'exercice. Oui. اللي كنا شفنا هذا شرحنا لكم لو برانسيب. راه شوف الا تبعتوا غير هادشي اللي قلنا لكم، الا تبعتوا غادي يبان لكم راه ساهل. دونك سي لو ميم برانسيب بارتو. واش غادي سي 20h30 واش غادي تقطع عندكم سميتو ولا شنو؟ شكون اللي تقطع؟ Donc vous êtes toujours en ligne. تمرين اللي كيقول لي ساره كتقول لي ما مفهومش. ما كيتقراش لينا، ما كيتقراش ليكم. باقا ليه 30 باش يتقطع. دونك هنا واش التمرين كيبان لكم مزيان ولا لا؟ دنيا اكتواليزي. عمر تيشوف، وكريم ما تتشوفش. سعيدي تيقول لي مضبب. زكريا تيشوف شويه مي عادي. وي دنيا نو شويه مضبب نو والو كيبان. إلياس السلاوي كيبان. سارة إلا كيبان لكم مضبب ماشي إشكال، غنقدر نجيب لكم تمرين آخر الأسبوع المقبل. مفهوم؟ بغيت رياكسيون. تري بيان تري بيان. أنا اللي عندي المهم واش vous avez compris le principe. اليوم هادشي اللي شفنا مفهوم. دونك اون اوبلي غادي نوبلي اون فا اوبليي لو تمرين وغنخليوه حتى الاسبوع المقبل ونجيبو تمرين اللي واضح ان شاء الله ونبداو به هو الاول باش نعرفوا واش استوعبتوا داكشي. مفهوم؟ C'est bon? Très bien. قضية البطاطس اللي درنا كانت مفهومة. تري بيان. دونك دابا غادي نهضروا في واحد المعلومات عامة. ملي كنقولوا
اون سورتي جيولوجيك ولا خرجة جيولوجية. ملي كنقولوا خرجة جيولوجية شنو هما المسائل اللي كنحتاجو في الخرجة من غير لا بوسول ومن غير لا كارت توبوغرافيك؟ شكون اللي يقدر يقول لي شنو هما الحوايج؟ كاميرا الا كانت عندك. دنيا اكتواليتي الا ما كتسمعيش. لا لوب تري بيان اسماء. المطرقه تري بيان. مكبر تري بيان هو لا لوب. مصباح تري بيان لي جوميل. كاميرا ولا كنقولوا كاميرا ولا آلة تصويريه. une agenda pour prendre des notes très bien. le crayon هذا bien sûr. sac ملي كنقولوا sac كنقولوا دي sac en plastique باش كنجمعوا فيهم العينات. بلوك نوت هي تري بيان. العينات اللي كنقدروا نجمعوا شنو هما العينات اللي كنقدروا نجمعوا؟ ما تنقولوش لوب بينوكولار تنقولوا لوب بي اوكولار. شنو هما الحوايج اللي نقدروا نجمعوا؟ ما كنقولوش العظام كنقولوا المستحثات البقايا ديال الحيوانات المستحثات. تربه ستادير نقدروا الرمل ولا دو سابل. شنو هما لي اف او اللي كتعني بهم اجل؟ دي زانسيكت نو. كناخذوا سميتو عينات من التراب. حنا ملي كنديروا خرجه جيولوجيه اللي تيهمنا هما العينات التربيه. مفهوم؟ لا ما هذه خرجه جيولوجيه ماشي بيولوجيه باش ناخذوا لي فيغ. نو ماشي ما كناخذوش النباتات حنا خرجه جيولوجيه. شنو هي جيولوجيه؟ جيولوجيه ملي كنقولوا جيولوجي une logie c'est une étude. géo هي la terre, étude de la terre. حنا اللي ملي كي زانتيريس هما كنشدوا التربه ولي فوسيل اللي كنسميوهم المستحثات. مفهوم؟ كنديو معنا كذلك واحد المرايه ديال الزجاج باش هذيك العينه اللي كناخذوا ديال التراب ولا ديال الصخره كنحكوها باش نعرفوا واش هذاك لي مينيرو اللي فيها واش سي دو كوارز. مفهوم؟ كيس وي انواع وي. تنخرجوا معنا واحد الحاجه مهمه لو متر باش كنعبروا. اش كنعبروا به؟ كنعبروا به متر كنعبروا به. ولكن في الصخور اش كنعبروا به؟ كنعبروا به السمك. ملي كنلقاو دوك الطبقات اللي كاينه ديال الصخور كنعبروا السمك ديال الطبقات. مفهوم؟ الجي بي اس. الجي بي اس هذا راه ولا حاجه اللي حديثه. دونك قلنا مني كتكون كنخرج هاد لو متر حتى هو كنعبروا به لي زيبيسور. دونك حتى هو خصو يكون معنا. شكون اللي فات ليه دار شي خرجه جيولوجيك؟ دنيا موا أوليلي. تري بيان. هاجر. دنيا فين؟ في نواحي طنجة. نو شنو هما الحوايج اللي شفتو اللي خرجوا يقولنا شنو هما الحوايج اللي شافوا؟ هادي كاليس. شنو هما الحوايج اللي شفتيها دنيا؟
محمد تيقول لك ما خرجكمش الاستاذ لانه كيكون امكانيات عاوتاني، لانهم تيخصوا امكانيات. الا كانت خاصها الامكانيات ما لقاش لو ترونسبور ما لقاش هادي، دونك راه كتكون خرجه سي با فاسيل اورغانيزي. انا استعمل حمض الكلوريدريك تري بيان عمر ايت عالي. علاش كنستعملوا حمض الكلوريدريك؟ هذا تري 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 امبورطون، هذا العنصر اللي جبتي للكشف عن الكلس تري تري بيان. باش كنشوفوا هذوك العناصر واش فيهم الكلس تنديروا حمض الكلوريدريك. جا ديال سي كوا بيرديكاليس، شرحي لي دنيا شنو هي بيرديكاليس. نرجعوا للخريطه الطوبوغرافيه. المفتاح ديال الخريطه شنو اللي كنقدروا نلقاو فيه المفتاح ديال الخريطه؟ كاينه في طنجي. المفتاح اش كنلقاو؟ كيقول لي اسماء انهار الجبال. لا، ولكن المفتاح ما تنديروش. شنو هما كاينين سلسله هي تري بيان، وكنديروا حتى شي حاجه هاجر تعلمي الصبر. راك كتصومي في رمضان وفي الصيف كتصومي مده طويله، دونك بلا ما تبقاي تقولي لو ديني. انا ما دايرش حتى لو غوتي انايا مثلا نمشي لو ديني. دونك تنقولوا كاينين الرموز تري بيان اسماء الرموز. كنلقاو هاد الرموز اش فيهم؟ الرموز اللي كنسميوها لي مصطلح ولا مصطلحات، كنسميوهم لي مصطلحات. اش كنقصدوا بهم؟ بعد ما كنديروا الطرقات، كلشي اللي كاين في الميدان كنعبروا عليه في الخريطه. مفهوم؟ طرق، كساسوا الطرق، كساسوا الجبال، الغطاء النباتي. الغطاء النباتي لانه كتلقاو في لاكارت توبوغرافيك مثلا الاخضر كيرمز به الغطاء النباتي، الاصفر كيعبر عن الصحاري، الجبال التضاريس كيعبر عليه كتلقاو اكثريه باللون البني، الودان وهذا تعبر عليه باللون الازرق. مفهوم؟ وي تري بيان. دونك كيفاش جاتكم الطريقه ديال الدرس ديال بغيت نعرف الطريقه واسكو فوزيت ساتيسفي بالطريقه ديال الدرس؟ مزيان. سي بون، سي تري بون، سي تري بون. وي ميرسي بوكو، تري بيان استاذ. العقيق trop long, tu dois résumer un petit peu. Hajar كتقول très bien. Merci prof. Très bien. Très magnifique كيقول سارة. Bien. Très très bien. دونك انا كما قلت لكم ان شاء الله الدروس غنحاولوا ان شاء الله نقراو بين السطور، لانه ما غنديروش درس كوبي ديال الدرس اللي كيتدار لكم في المدرسه. تنحاولوا نديروا لكم الحوايج الاستاذ اللي ما طولش فيها ولا ما فهمتوهاش هي اللي نحاولوا نعطيوها لكم بواحد الطريقه اللي تبقى مرسخه في الدماغ ديالكم في القابل في المستقبل ان شاء الله. لانه هذوك السنوات اللي جايين راه غادي تعاودوا تشوفوا هاد نفس الدروس ملي كطلعوا لدي نيفو سوبيريور. ملي كطلعوا لدي نيفو سوبيريور راه كطلعوا غادي تعاودوا نفس تقريبا الدروس، ولكن ان بو بلو ديتاي، بديتاي اكثر من دابا. مفهوم؟ الجيولوجيا مازال غادي تشوفوها في سميتو في الاولى باك.
داكشي اللي شفتو في البيولوجي غادي تشوفوه في التاسعة، في الأولى باك، في الثانية باك، الوراثة لا غوبرودكسيون. دونك هادشي كيخصو يترسخ عندكم في لا ميموار باش منيت نكونوا كنعاودو نشرحو ليكم مني تطلعوا للنيفو سوبيريور ما يكونش عندكم انكم نسيتوا داكشي فاسيلمون، كيكون مرسخ عندك في الدماغ ديالك ان شاء الله. مفهوم؟ Très bien, bye. Donc, très bien. يقين يقين دابا سي اوكي. دونك الدرس بالنسبه لك باين. Très bien. حفصه. Très bien. يقين très bien. دونك مزيان. التفاعل ديالكم لحد الان كيشجع باش نكملوا معكم ان شاء الله. Hajar, est-ce que la question que tu as posée, est-ce qu'elle est pour moi ou pour quelqu'un d'autre? Pour moi. Le rattrapage, quel rattrapage? C'est ma première séance. Quel rattrapage? Vous parlez d'une séance de rattrapage? Est-ce que vous avez raté une séance? Vous avez raté une séance? Tout le monde il a raté une séance? Notre vendredi? لا ولكن حنا بدينا معاكم الدرس الاول في الدوره الثانيه. دونك ما كاينش الاستاذ كان يدير معاكم نفس الدرس. C'est bon? دونك تنتمنى انه نكونوا ان شاء الله شرحنا كل شيء مزيان. درس بالنسبه ليا باللي غادي يكون لو راتراباج لو ميركريدي مي نو. شكرا استاذ. très merci bien Ilyes. Merci bien. Merci beaucoup à vous. Donc Inch'Allah في الحصة الجاية on va se rattraper في le cas de notre exercice باش نعطيكم واحد l'exercice اللي يكون ما مضبوطش ليماج تكون مزيانة وباش نشوفكم واش خبطتوا داكشي اللي شرحنا لكم. داكوغ. C'est bon? Donc les عنده شي تساؤل je suis à votre disposition. Surtout les gens qui veulent quelque chose, qui veulent des explications en français. Jade non, Dunia oui. Donc c'est quelqu'un qui veut des explications en français, je suis à votre disposition. Des termes que vous n'avez pas compris, que vous voulez qu'on traduire. Non, Zakaria, donc il me dit non. دونك باش نديرو هذا نعاودو ندوزو لكم لي زيماج اللي شفنا الدرس الاول اليوم. شفنا استعمال الخريطة الطوبوغرافية.
ندوز لكم تمثيل التضاريس على الخريطة الطوبوغرافية. Est-ce que tu peux nous donner un résumé en français, Youssef Regragui? Donc, on a le profil topographique, on a vu le profil topographique, comment faire pour avoir un profil topographique, c'est-à-dire comment faire donc les courbes de niveau, les transmettre sur un papier millimétré. On fait la projection des courbes de niveau sur un papier millimétré pour tracer le profil topographique. C'est ça l'essentiel donc sur une carte topographique. D'accord? Youssef, tu me suis? On a donné l'exemple de la pomme de terre. Comment faire pour avoir des courbes de niveau sur un plan horizontal? C'est-à-dire, on a pris la moitié d'une pomme de terre, on a divisé avec des épaisseurs de la même épaisseur, on a pris quatre parties avec la même épaisseur, et comment on les a fixées sur du liège avec du papier, couvert de papier, d'accord? Puis, on a fait tomber partie par partie, tracer la courbe de niveau, et le résultat, c'est comme ça qu'on peut avoir donc la projection des courbes de niveau d'un profil qui est haut en réalité. On a dit que une courbe de niveau, je vais faire la séance prochaine en français, c'est pas possible mon cher parce que les autres, les gens qui font leur leçon en arabe, donc ça va être difficile pour eux de nous suivre, d'accord? Mais donc en fin de séance je peux donc traduire pour les gens qui n'arrivent pas à suivre en arabe et qui sont donc une minorité. Par contre la majorité donc ils font leur leçon en arabe. Si le système éducatif au Maroc, donc il est toujours en arabe. C'est pas question arabe ou la micha arabe. Donc, le système éducatif, donc, il est en arabe. Ça va changer quand c'est là la question. Mais vous devez savoir des termes, les traduire en français, parce qu'une fois il y a un changement, vous ne serez pas surpris. D'accord? Et même en vos études supérieures, les cours ils sont faits qu'en français. Donc on ne les fait pas en arabe à la fac. Donc la traduction elle est essentielle. Et surtout à votre niveau, on peut le faire donc tôt pour avoir donc les termes. Oui, ce que je vous dis, c'est la vérité. Donc la traduction, vous devez l'apprendre par cœur. Comme ça, vous ne serez pas surpris si une fois on change donc les matières scientifiques en français. Tout simplement. Ok? Donc je peux vous dire à la prochaine et bon week-end. Bon week-end tout le monde. On va essayer, Jed, on va essayer, Inch'Allah. Une fois avec les autres, on va essayer. Merci bien, donc. Merci bien, tout le monde. Merci tout le monde, merci à vous.